تسمعني يا داك خونا اللي داير في ال page ديالك روبرتو، اسمعني، انت اصلا ما كتبغيش لولاد الشعب الخير. باش نكونوا واقعيين ونكونوا فاهمين، انت كتبغي الخير راسك، ولاد الشعب لقيتي ليهم هذيك النقطة من تشدهم واستغليتيهم انهم عارفين كلشي باغي يخوي، كلشي باغي يهاجر، كلشي باغي يمشي للغربه. وهاد النقطة بالذات هي من شديتيهم وليتي كتضحك عليهم كل نهار، كتجي كدير لهم فيديو كتقول لهم اليوم عندي لكم plan ساهل باش انكم تمشيو للغربه، باش انكم تهاجروا قانونيين. انت قال لك واحد خونا قال لك انت اصلا ما عندكش محتوى، وقلتي ليه انا المحتوى ديالي هو ولاد الشعب، انني نجيب ليهم لعيبات جداد باش انهم يقدروا يهاجروا ويمشيو للغربه ويصوفيو والديهم كيبقاو فيا اليتامى. خلينا من هاد لغة الخشب ولغة الشفاوي هاد الهضرة خاوية، خاوية باش نكونوا فاهمين. انت كتبغي الخير راسك، انت دابا سر كتطلع في راسك ولقيتي ولاد الشعب لعبه كتضحك عليهم كما بغيتي، كتقول انا باغي ندير الخير، انا باغي ليهم كذا. انت ما كاين حتى شي حاجة من هادشي، انت غير كما قلت لك لقيتي هاد النقطة من تشد ولاد الشعب، حيت علاش مضرورين ومقصحين لاقصى درجه وانهم باغيين يخووا البلاد. لقيتي هاد النقطة من عضيتي فيهم وما رحمتيهمش اصاحبي، والله ما رحمتيهم. انت عارف الدراري مجروحين ومضرورين لاقصى درجه كما قلت، محنين وانهم عايشين المعاناة الكحله في هاد البلاد، وانت استغليتي هاد النقطة. انت سير اصاحبي ما تبقاش تضحك على بنادم، وبلاناتك كاملين خاويين. راني كنت كنتبعك ومتبع كلشي، راه هادشي اللي كتجيو كتقولوا للدراري راه ما كاين منه والو. باش نكونوا فاهمين، هاد الطيلوقه ديالك قليل اللي عارفه، قليل اللي غيجاوبك عليها. علاش ما كاينش اللي غيجاوبك اصاحبي؟ انت علاش المحتوى ديالك لا علاقة صح، وانا عارفك ما غتجاوبنيش انت اصلا. انت دابا غتشوف هاد الفيديو غتشوفني انا كنهضر عليك ما غتجاوبنيش. علاش؟ غتقول هذا عنده ال page صغيرة غنجاوبو، غادي نطلعو، غادي كذا، غادي يوليو الناس يعرفوه، غادي كذا. انا تكون عندي ال page طالعه ولا ما طالعاش ما كيهمنيش، انا كيهمني انني شي حاجة اللي كنشوفها انسان كيهضر عليها وهي ما كاين فيها والو، ما كاينه منها حتى نتيجة، كنجاوبو عليها وكنصمر ليه، كنعطيه العصير في كاس كبير. انا راه عارف ان الدراري كندير غير ريلزات ومرة مواضيع هادفة، يعني ما كنجيش نتمرقن بنادم كنقول ليه وراه كاين واحد ال plan جديد باش انك تمشي للغربه ولا باش تصوفي ولا نبدا نطلق عليها الطيلوقه باش انني بنادم يتفرج فيا ويتزادني les vues. ما نديرش هاد البلانات اصاحبي. انت علاش واحد الانسان مضرور وغتجي انت تضحك عليه بهاد جوج كلمات اصاحبي؟ غتحيشي الاوهام اصاحبي، غتخليه مسكين كيحلم وكيقول هادشي راه صحيح، ولكن فاش غيجي غيتبع غيلقاك اصاحبي كتكذب. واغلبيه الدراري شفتهم في الكومونتيرات راه كيسبوا فيك اصاحبي، عرفوك اصاحبي كذاب، ما منك تلعبها، هضرتك غير خاوية. كتجي كتطلق على بنادم كتعرق بيره ولا روج تما كنيات في فرنسا ولا ما عرفت فين عايش انت صافي، وكتجي كتبدا دير فيديوهات وكتبدا تعلق على بنادم ما منك والو. وما تبقاش تكذب على ولاد الشعب اصاحبي، انت عارفهم مضرورين ومقصحين وواصله فيهم العظم كاع، وكتجي كتبدا تخايبر عليهم. انت صاحبي سكرتي ولا تقرقبتي ولا درتي شي حاجة، سير عيش صاحبي، خلقها في شي حاجة اخرى، ما تبقاش تجي طلعها على ولاد الشعب اصاحبي. تضرب شي بيرات تسخر راس تقول اراش غندير، نهضر على ولاد الشعب، نعطيهم هاد اللعيبة، نقول لهم راه كاينه كذا باش تمشي للغربه. ما بلانش اصاحبي، فرقع هذاك الشيء اللي كديرو، فرقعو في شي لعيبة اخرى، خلق به في شي لعيبة اخرى، ماشي تخلق على ولاد الشعب. انت عارفهم محنين وكل شيء هنا عايش البطالة، وبنادم ما خدام ما توزع، ها البلاد ما معاوناش وانت زايد كتكمل عليه. تعطي البنادم شي حاجة اللي صحيحه ولا تسوخر اصاحبي، تبقاش اصاحبي كتخايبر على بنادم. التخايبير اصاحبي راه كلشي عاقبك، وانا عارف هاد الفيديو غتفرج فيه، ولكن ما غتقدرش ترد عليا كما قلت لك. غتقول هذا ال page عندو صغيرة نرد عليه غادي كلشي يولي يعرفو وكذا، غادي نكبر ليه الشان، ولكن انا ما كيهمنيش ترد عليا ولا ما تردش عليا، ما على باليش بك. انا غير بغيت نجاوبك على هاد الشيء اللي كدير انت، وهاد الشيء راه ما مزيانش باش نكون واقعي معاك. الدراري كاع اللي كيعرفوا تخينا بقاوش يتفرجوا فيه، هذا راه كيعيشكم الاوهام وطارق عليكم الخبرة ديالو. ونتمنى من الله ال message ديالي يكون وصلكم، وتحياتي لكم.